جبنة أسياغو الإيطالية المنتجة حول منطقة جبال الألب في هضبة أسياغو. بين القرنين العاشر والخامس عشر كانت تربية الأغنام هي النشاط الزراعي السائد في هضبة أسياغو، وكان الغرض من هذه المراعي هي إنتاج الجبن اللذيذ الذي كان يسمى بيغورين. بدأ استبدال الأغنام بالماشية حوالي عام 1500 نتيجة لتحديث تقنيات التربية، وفي القرن التاسع عشر حل حليب البقر محل حليب الأغنام في أجبان هذه المنطقة. حصلت جبنة أسياغو على اسمها عام 1955، وفي عام 1978 حصلت على شهادة تسمية المنشأ المحمية DOP من الاتحاد الأوروبي. في عام 1979 تم إنشاء اتحاد حماية جبن أسياغو في فيتشينزا، والتي تمثل 40 صانعا للجبن ومنشآت تعتيق الجبن، وذلك لضمان استخدام التسميات والعلامات والأختام بشكل صحيح ولزيادة الوعي بالجبن في إيطاليا وخارجها. تبدأ صناعة جبن أسياغو بتسخين الحليب الخام إلى 35 درجة مئوية، ثم تضاف المنفعة وإنزيم الليباز ليبدأ الحليب بالتخثر. يتم تصريف مصل اللبن وتقسيم الخثارة، ثم يطحن الناتج مرة أخرى عند درجة 45 مئوية. يتم تمليح الخثارة، بعد ذلك تستخرج العجينة باستخدام قماش وتقطع بالسكاكين، ثم توضع في قوالب خاصة ذات جدران مثقوبة، ويضغط الجبن بمكبس هيدروليكي لمدة 4 ساعات. تلف العجلات بشكل جانبي بأشرطة بلاستيكية لطباعة الاسم لمدة 2 إلى 3 أيام، ثم تزال الأشرطة وتوضع القوالب في محلول ملحي لمدة يومين آخرين. تنقل قوالب الجبنة لمنشآت التعتيق وتبقى لمدة 60 يوما على الأقل، وقد تصل مدة التعتيق إلى 15 شهرا. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بحلقة اليوم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وانتظار الحلقة القادمة وبنفس الموعد.